اليوم راح نديرو شوربة فريك، طبق جزائري بزاف بنين يديروه بزاف ولايات. نبداو ناكلوه هو وبعد ناكلو اطباق واحدة اخرى. لازم يكون حاضر في العراس تاعنا وفي اللمات تاعنا والعرضات، الله الله، و surtout في رمضان اللي راهو قريب ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. ودوكا جوزو تشوفوا معايا الوصفة والطريقة. في قدره درت شوية سمن، زدت لهم مرصوات تاع اللحم، انا هنا خلطت الدجاج واللحم، ومن بعد زدت لهم حبه طوماطيش، حبه بصل وسنينه تاع الثوم مرحيين، وقاعدة نقلي فيهم. ومن بعد زدت التوابل، درت شوية فلفل كحل، شوية فلفل احمر، شوية قرفه، ومن بعد زدت لهم مغرف كبيرة تاع الملح، وقاعدة نقلي فيهم مليح مليح. ومن بعد زدت قطعت لهم نص ربطه تاع حشيش شربه، قطعتها رقيقه، وزدت مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا، ودرت الخضرة ديالي، درت حبه زروديه، حبه بطاطا، وحبه قرعه صغيرة، وقليت مليح مليح. ومن بعد مرقوا حتى وين يتغطى لكم الدجاج والخضره ديالكم، وغلقت القدرة ديالي وخليتها طيب. هنا راهي طابت، نحيت اللحم ديالي المرصوات تاع الدجاج اللي درتهم، وخليت غير الخضرة، ورحيت انا directement في القدرة باش تجيكم سهلة. رحيت بالبغا، ولا تقدروا كما كنا نديرو من قبل تنحوا الخضرة تاعكم وتعبزوها بالفرشيطه، وتعاودوا ترجعوها للقدرة تاعكم. تشوفوا المرقه تاعكم اذا راهي مليحة، اذا ناقصه طوماطيش، انا زدت شوية طوماطيش. ومن بعد هنا في الاخر غسلت كاس تاع الفريك وحطيته، وقعدوا تحركوا ما تغفلوش عليها باش ما يلصق لكمش الفريك تاعكم ولا تتحرق لكم حتى طيب. وهكذا الشوربة تاعي راهي واجدة. نسيت ما حطيت لهاش الحميصه، بالك وتنساوه كيما انا parce que هو الصح في الشوربة فريك. ومن بعد زدت قطعت لها شوية حشيش شوربة، ومن بعد هنا زدت سقيتها معاكم في الطبسي، وزدت رميت لها شوية حشيش شوربة من الفوق. جات هايلة عاقده بنينه، اللي يحبها احمر اكثر من هكا bien sûr يزيد طوماطيش تاع الباطا. اذا عجبتكم شوربة فريك تاع اليوم، روحوا ديروا لي abonner وديروا j'aime وبارطاجيو la vidéo، وخلوا لي في les commentaires قولوا لي نتوما واش ديروا في رمضان، ديروا شوربة فريك ولا حريره ولا bouillon ولا شوربة vermicelle. خلوا لي في التعليقات راح نقراهم كامل. وما تنساوش باش تشوفوا la vidéo تاع غدوه، parce que راح ندير لكم واحد البوراك بواحد la farce على بالي راح تعجبكم تولوا ديروه غير هو. Alors ما تراطوش la vidéo تاع غدوه، راني نستنى فيكم. دوكا بقى لي غير نقول لكم سلام.